طلع طلع. مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من ملعب البشير هنا مدينة المحمدية. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات مغادرة ديال لاعبي فريقي الرجاء الرياضي والوداد الرياضي بعد الهزيمة القاسية اللي تعرض لها فريق الرجاء الوداد الرياضي في مقابله اليوم، نتيجة 2-0 اللي خلات ان فريق الوداد الرياضي غيدخل في واحد الدوامة ديال الشك، اللي خلات ان فريق الوداد الرياضي وداد الامة اللي انهزم يعني بواحد النتيجة ديال 2-0. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين في هذه اللحظات يعني مباشرة من ملعب البشير هنا مدينة المحمدية، وسط استنفار امني كبير. كما قلنا ان فريق الرجاء الرياضي استطاع انه يخطف 3 نقاط هنا من ارضية ملعب البشير مدينة المحمدية. فريق الوداد الرياضي ما ساعفوش الحظ، باعتبار ان فريق الوداد الرياضي اصدقاء وابناء فوزي البنزرتي ما استطاعوش انهم يفوزوا في المقابلة ديال اليوم. هذه هزيمة قاسية ب2-0، يعني هدفين من توقيع اللاعب دراوي نيران صديقه سجل هدف ضد مرماه، وفريق لاعب محمد زريده اللي استطاع انه يدخل ويباغت دفاعات فريق الوداد الرياضي وسجل الهدف الثاني. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين في هذه اللحظات مباشرة من ملعب البشير هنا مدينة المحمدية، استنفار امني كبير عناصر القوات المساعدة وعناصر الامن الوطني. كما كتشوفوا خروج لاعبين ديال فريق الوداد الرياضي في حسرة، في حيره من الامر ديالهم، يعني بزاف ديال اللاعبين ديال الوداد الرياضي ما تقبلوش هذه الهزيمة هذه. كما قلنا ان 2-0 هي نتيجة قاسية، كما شفنا ان قبل قليل خروج المطيع اللي حاني الراس، يعني ما تقبلش ان الهزيمة باش تستقبل المرمى ديالك 2 ديال الاهداف، ومقابله ماشي عادية، مقابله ديربي. فكما قلنا ان بزاف ديال الجماهير كتقول لك انني انتظر منك تنهزم في جميع المقابلات، ولكن في مقابله ديربي خاصك انتصار ولا شيء غير الانتصار. هذا الشيء اللي تخوى الفريق الرجاء الرياضي وفاز على فريق الوداد الرياضي بواحد النتيجة ديال 2-0، نتيجة قاسية. فريق الرجاء الرياضي كان بامكانه انه يسجل اهداف اخرى، ضيع يعني فرص كثيرة، ضيع ضربه خطا من طرف الزرهوني اللي استطاع ان المضيع يتصدى لها، ضيع عده اهداف. كما قلنا ان فريق الوداد الرياضي كان انه يخرج من هازم بواحد النتيجة ديال 3 او 4-0، يعني للاسف. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين، فانتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير لمدينة المحمدية، مقابله كانت يعني مقابله حارقه. كما كتشوفوا فرحه ديال اللاعبين ديال فريق الرجاء الرياضي، فرحه كبيرة كما كنا في هذه اللحظات، يعني مغادرة حافلتي فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضي. كما قلنا مغادرة ديال اللاعبين، يعني فريق الرجاء الرياضي كيغادروا بواحد الفرحة كبيرة، يعني بعد اعتقال رئيس الوداد الرياضي سعيد الناصري. اليوم هذا هو اول ديربي يعني في مده طويلة اللي غيحضر، يعني لاعبي الوداد الرياضي حاضرين بدون الرئيس ديالهم، يعني بعد الاعتقال ديالو. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني مباشرة من ملعب البشير مدينة المحمدية، خروج لاعبين ديال فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضي في حيره من امرهم. كما كتشوفوا ان يعني اللاعبين ديال فريق الوداد الرياضي، يعني لولا الظروف اللي خلات لهم انهم ينهزموا في مقابله اليوم، يعني بواحد النتيجة قاسية، نتيجة 2-0. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام فوز ساحق لفريق الرجاء الرياضي اللي فاز بنتيجة 2-0. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين، فانتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير هنا مدينة المحمدية، فوز قاسي. كما قلنا ان النتيجة 2-0، هنيئا لفريق الرجاء الرياضي، حد سعيد لفريق الوداد الرياضي. كما كتشوفوا حسرة ديال اللاعبين ديال الوداد الرياضي في هذه اللحظات، يعني اللاعبين ديال الوداديين يعني كيغادروا ارضية ملعب البشير، يعني واحد الحسرة من الامر ديالهم، يعني واحد الحيرة. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين، فبقاو معنا مشاهدينا الكرام. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين، يعني مباشرة من جنبات ملعب البشير في هذه اللحظات، يعني لحظات يعني مغادرات ديال الحافلتين ديال فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضي من ارضية ملعب البشير لمدينة المحمدية. كما كتشوفوا معنا يعني هادو هما الحافلتين، يعني كما قلنا لولا الظروف اللي خلات ان فريق الرجاء الرياضي يفوز يعني بواحد النتيجة ساحقة على فريق الوداد الرياضي. كما قلنا هزيمة قاسية، يعني الوداد الرياضي باش تنهزم انك 2-0 يعني في الارضية، يعني في ارض الملعب ديالك، وتكلم باعتبار ان انت اللي مستضيف المقابلة ديال اليوم، فما علينا الا نقولوا هنيئا لفريق الرجاء الرياضي، حظ سعيد للفريق الوداد الرياضي. كما قلنا في هذه اللحظات يعني مغادرة، يعني في هذه اللحظات يعني مغادرة ديال مغادرة ديال اللاعبين ديال فريق الوداد والرجاء بحيرة من امرهم. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين، ما علينا الا نهنئوا فريق الرجاء الرياضي في مقابله اليوم، ما علينا الا نتمناو حظ سعيد فريق الوداد الرياضي في مقابلات مقبله، بالخصوص ان فريق الوداد الرياضي باقي تابعينه مقابلات حارقه، باقي عنده مقابله اسيك ميموزا، باقي عنده مقابله ضد جالاكسي البوتسواني اللي خاصو انه يفوز فيهم وينتظر يعني التعثر ديال فريق سيمبا التنزاني باش انه يبقى منافس على يعني التاهل. التاهل ربع نهائي Champions League. فريق كما نقولوا ان فريق الوداد الرياضي غيبدا يبتعد نسبيا على المنافسة على البطولة الوطنيه. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات اللي انتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير هنا مدينة المحمدية، وسط استنفار امني كبير، حضور قوي يعني العناصر الامن الوطني وعناصر القوات المساعده. لحظات يعني قبيل مغادرة حافلتي فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضي. كما قلنا ان كما كتشوفوا معنا يعني في هذه اللحظات يعني مغادرة ديال اللاعبين ديال الرجاء الرياضي والوداد الرياضي. يعني شوفوا معنا يعني فرحه ديال اللاعبين معنا، يعني زريده معنا، يعني كل لاعبين حاضرين، الوردي، يعني اصدقاء كما قلنا اصدقاء زين باور يعني حقوا اليوم يعني فرحين. يعني نقدروا نقولوا ان اليوم يعني درب السلطان واحد الفرحه، يعني درب السلطان غادي يكونوا فرحانين بالفوز بالمقابلة ديال اليوم. كما قلنا ان مقابله اليوم هي مقابله حارقه، مقابله قويه. هنيئا الرجاء الشعب، هنيئا الرجاء العالمي، حظ سعيد الفريق وداد الامه. كما قلنا ان الوداد الرياضي اللي انهزم في المقابلة ديال اليوم. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، فانتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير. كما كتشوفوا معنا زين باور فرحه ديالو في هذه اللحظات، يعني مغادرة يعني واحد الفرحه، الابتسامة على الوجه ديالو. كما كتشوفوا في هذه اللحظات يعني زين باور مدرب فريق الرجاء العالمي يغادر ارضية ملعب البشير لمدينة المحمدية. مع ليلى ان نتمناو يعني حظ سعيد. كما كتشوفوا في هذه اللحظات مغادرة ايوب العملود يعني لاعب الوداد الرياضي، حيره من الامر ديالو، يعني واحد الحزن واحد الالم. يعني كيف ما كتشوفوا معنا يعني حزن اللاعب ايوب العملود لاعب الوداد الرياضي. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام يعني ايوب العملود اللي غادر ارضية، يعني كما كتشوفوا معنا عرفتوا يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام انتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير. لحظات كما كتشوفوا في هذه اللحظات مغادرة يعني الطاقم التقني لفريق الوداد الرياضي. يعني خروج الى اللاعبين كيف ما كتشوفوا لاعبين ديال الرجاء الرياضي فرحين بالمقابلة ديال اليوم. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين يعني ما علينا الا نتمناو كما قلنا ما علينا الا نتمناو حظ سعيد الفريق الوداد الرياضي في مقابلات قادمة ان شاء الله. كما كتشوفوا معنا يعني وسط استنفار امني كبير. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين فانتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير مدينة المحمدية. لحظات يعني كما كتشوفوا ان يعني استنفار امني كبير، هزيمة قاسية لفريق الوداد الرياضي في مقابله اليوم. كما قلنا ان فريق الرجاء الرياضي استطاع انه يخلق الحدث ويحقق انتصار يعني بنتيجة 2-0. يعني هنيئا الفريق الوداد، يعني هنيئا الفريق الرجاء الرياضي في مقابله اليوم. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين يعني انتم معنا على المباشر مباشرة من ملعب البشير في مدينة المحمدية للحظات على مغادرة حافلتي فريق الرجاء الرياضي والوداد الرياضيين. يعني كيف ما قلنا ان مقابله اليوم كانت مقابله حارقه، يعني خروج يعري يعني ابن يعري اخ سفيان رحيمي والحسين رحيمي. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين ما علينا الا نتمناو حظ سعيد لفريقي الرجاء الرياضي والوداد الرياضي في باقي المناسبات ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معنا يعني مغادرة ديال اللاعبين ديال الفريق الوداد الرياضي، يعني اللاعبين كلهم فرحين، يعني فرحه ديال اللاعبين ديال فريق الرجاء الرياضي. كما كتشوفوا معنا يعني الكل فرحان يعني بمقابله ديال اليوم، الكل فرحان يعني بالانتصار اللي حققوا في المقابلة ديال اليوم. فما علينا الا نقولوا انه انتصار مستحق يعني الاصدقاء لابناء زين باور واصدقاء انس الزنيشي. كيف ما كتشوفوا معنا يعني فبقاو معنا مشاهدينا الكرام. كما كتشوفوا معنا من امام ملعب البشير لمدينة المحمدية لحظة مغادرة حافلتي فريق الرجاء الرياضي. كما قلنا وسط يعني فرحه ديال لاعبي الرجاء، رجاء الشعب، الرجاء العالمي. كيف ما كتشوفوا معنا معنا الى نقولوا هنيئا فريق الرجاء العالمي، حظ سعيد الفريق وداد الامة في باقي المناسبات القادمة ان شاء الله. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين يعني برافو فريق الرجاء الرياضي. كيف ما قلنا ان انتصار يعني مستحق، انتصار ساحق الفريق الرجاء الرياضي على نظير الوداد الرياضي ب2-0. يعني كما قلنا في هذه اللحظات مغادرات يعني بوكسوت، يعني بوكسوت كيغادر يعني ارضية. تشوفوا معنا يعني بوكسوت مغادرة ديال اللاعب بوكسوت ارضية ملعب البشير. يعني بوكسوت اللي قدم اداء جميل، اداء رائع، يعني مغادرة لاعب مقدم والبحري. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مغادرة لاعب بولكسوت. يعني كما كتشوفوا الشرق البحري في هذه اللحظات ومقدم لاعبين فريق الوداد الرياضي والرجاء الرياضي. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين فانتم معنا على المباشر. يعني لحظات المغادرة لاعب الشرق البحري لاعب فريق الوداد الرياضي. ومقدم. يعني الشرق البحري ومقدم جنب لجنب كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات، يعني مباشرة كما كتشوفوا المنتصر الحشيمي في هذه اللحظات، يعني منتصر الحشيمي يعني كما كتشوفوا مغادرة يعني لاعب فريق الوداد الرياضي، يعني بعد الحسرة والهزيمة مقابله ديال اليوم. في هذه اللحظات كما كتشوفوا ان فريق الجماهير الوداد الرياضي يعني كيجيو شرقي بغيتك خويا، شرقي تسنى بغيتك. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني اسماعيل المقدم كياخذ صور تذكارية مع لاعبين كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتتبعين. يعني اسماعيل المقدم كيف ما كتشوفوا معنا في هذه اللحظات، يعني اللاعب اسماعيل المقدم يغادر ارضية ملعب البشير. كما قلنا ان هذه كتبقى مجرد مقابله في كره القدم، معنا الا نتمناو حظ سعيد. يعني كما كتشوفوا معنا مقدم اللي غادر ارضية ملعب البشير في هذه اللحظات، يعني كما قلنا واحد اجواء اخويه بين اللاعبين. يعني كما كتشوفوا في هذه اللحظات يعني بوكسوط، يعني اللاعبين يعني بوكسوط لاعب فريق الرجاء الرياضي في هذه اللحظات، هذا هو بوكسوط لاعب فريق الرجاء الرياضي. يعني كما قلنا ان في انتصار ديال المقابلة ديال اليوم اللي فاز فيها فريق الرجاء الرياضي، على كما قلنا ان بوكسوط غيغادر في هذه اللحظات ارضية ملعب البشير. ما علينا الا نتمناو حظ سعيد الفريق الوداد الرياضي في باقي المقابلات القادمة ان شاء الله. كما كتشوفوا ان مغادرة لاعب انس موهوب، مهدي موهوب عفوا مهدي موهوب كما كتشوفوا معنا. يعني كيف ما كتشوفوا معنا خويا مهدي، شنو سمعت تقولنا في الماتش اليوم اخويا؟ يعني كما كتشوفوا معنا يعني مهدي موهوب. يعني مهدي موهوب يعني رجاوي عاشق الفريق الرجاء الرياضي اللي كيحب فريق الرجاء، كما كتشوفوا انه يعني في هذه اللحظات يعني كيف ما كتشوفوا معنا يعني التقاط صور تذكارية مع لاعبين، يعني كما كتشوفوا معنا يعني صور تذكارية. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام يعني في هذه اللحظات يعني لحظة يعني مغادرة محوش هشام. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتتبعين، راه غيدوز انت راه غيمشي دابا، ها هو راه غيمشي، انا قلتها لك راه كتبت خريج وغتمشي تما. تحوش دابا راه محفوظ في السنة يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات يعني فرحه ديال اللاعبين ديال الفريق الرجاء الرياضي كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتتبعين. يعني ما علينا الا نقولوا هنيئا الفريق الرجاء الرياضي اللي انتصر في المقابلة ديال اليوم كما قلنا. يعني كيف ما كتشوفوا معنا برافو. الى هنا مشاهدي قناة شوف تيفي، نكتب القدر على امل نلقاكم بث مباشر اخر. شكرا والى اللقاء.